السلام عليكم يا الحباب، azul fellawen. Voilà، اليوم جبت لكم الكيكه شوكولا. اللي يحب الكيكه شوكولا، خرجتني هايلة، خفيفة وظريفه. سيوا عند الكيك والشوكولا. يلا نقولوا المقادير، بسم الله. هنا درت ثلاثة بيضات دقيق، 3 œufs. لازم نبقى يكون درجة حرارة المطبخ. هنا زدت لها جوج الكيسان فانيلا، انا سنت بوشرين فانيلا. زدت لها الكاس ماشي عامر سكر، 120 مليلتر زيت. اني غاس 120 مليلتر زيت، اني غاس الكاس يتشورا سكر. درك يا الحباب نخلطوه هكا كلشي بخلاط كهربائي، كلشي sous batteur هكا واحد 10 دقائق ولا 15 دقائق. درك نزيد لها 200 مليلتر الحليب. الحليب يكون درجة الحرارة المطبخ، اسنانو 200 مليلتر ويفكي. نكملو نخلطو. كي خلصت الخلط يا الحباب، درك هنا شديت الفارينه وكاكاو وخميره كيميائيه. شحال درت الفارينه؟ درت 100 غرام فرينه، 75 غرام كاكاو et 15 غرام خميره كيميائيه. خماس de 300 غرام فرينه، 75 غرام كاكاو et 15 غرام la levure chimique. درك نكملو نخلطو يا الحباب بخلاط كهربائي. اللي ما يعرفش 75 غرام كاكاو ديروا هكا معلقه كبيرة وشوية. نكملو نخلطو يا الحباب، دائما تخلطو بخلاط كهربائي. هنا درت قرصة الملح. دركا راني نزيد القهوة. القهوة شحال درت يا الحباب؟ درت 150 مليلتر القهوة، خما 150 مليلتر القهوة. نديرو هكا شوية شوية، نكملو نخلطو اسن هكا شوية شوية. نكمل انا نروي sous batteur. هنا درت chocolat vermicelle، داكي خماس chocolat vermicelle. اما ال moule الحباب، ال moule لازم يكون 25 في 20 سنتيمتر. القضية لي 25 في 20 سنتيمتر. ال four شعلتو 175 درجة. راني درت ال papier cuisson في ال moule نتاعي، استخدمت ال papier cuisson. درك ندخلو لل four، نخليها كيطيب حتى تشوفوها كاع تشقت في الفوق. Voilà كيفاش خرجت ما شاء الله. طيب هكا واحد 30 دقيقة مع على كل واحد ال four نتاعو. مهم لازم تشوفوها تشقت كاع الكيكه نتاعكم في الفوق. مثلا الكاطوني بوا ديال قص توك تشقق سفلا. ديروا هكا حاجة في الداخل تشوفوها est-ce que طابت ولا لا. راني نحيتها من moule يا الحباب. هنا درت شوكولا، شديت شوكولا يا الحباب، درت لها كريمة الطبخ، خليتها في micro-ondes. تسخنوها micro-ondes وتزينوا بها الكيكه نتاعكم. هنا درت لها chocolat vermicelle، داكي دماد شوكولا انا شوية la crème légère، خمختو micro-ondes ادي يحمو، ومن بعد تخممت الكيكني. شوفوا كيفاش خرجت يا الحباب، والله هايلة، ديروها ما تندموش عليها. فدشكيت هشيشه، même كي تاكلوها تلقاوها في الداخل ماشي صلبه، استفهمت كي تسعى لكون شوكولا. ان شاء الله تعجبكم الوصفة هذه يا الحباب. نتلاقاو في الوصفة اخرى ان شاء الله. ما تنسونيش les likes نتاعكم وال partage من فضلكم. الى اللقاء.